شكرا للزميل العزيز هيكل الشاعري، والشكر ايضا لضيوفك الكرام الموجودين بالاستوديو التحليل. بسم الله الرحمن الرحيم. سيداتي انساتي سادتي في تونس العزيزه وكامل الوطن العربي الكبير، مشاهدينا المحترمين او في قنوات الكاس الرياضيه، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. هنا العاصمه تونس حيث تفتح العيون على الدربي العربي الكبير. هنا رادس يناديكم لقمه القمم، دربي القرن لتحديد بطل 2026. هنا حيث يكتب السطر الاخير في قصه وحكايه الوصول إلى اللقب. ملحمة النار والحديد، باب سويقة، باب جديد ما بين الجارين، ما بين الكبيرين، ما بين العريقين. الترجي الرياضي التونسي النادي الافريقي يوم الحسم، اما طرق باللاعبين وما يحمله من صراع وتنافس قوي على الميدان. هنا في قلب رادس، في قلب العاصمة. إليكم تشكيلة الدربي، أول دربي في العام 2026. نبدأ بالضيف الترجي الرياضي التونسي لحماية العرين بالرقم 1 أمان الله مميش، بالرقم 2 محمد بن علي، 5 ياسين مرياح، 15 محمد أمين توغاي، 20 محمد أمين بن حميدة. في نص الملعب 14 نوتشي أوكبيلو، بالرقم 31 شهاب الجبالي، 24 حمزة رفيعة، بالرقم 7 كوس. ختام الموسم الترجي الرياضي التونسي بحضور أنصار وعشاقه يستضيف النادي الافريقي. دربي يريد منه الترجي اعلان عودته للصداره وصحوته وعدم التنازل عن لقبه، ويرغب عبره النادي. ملعوبه في اتجاه فراس شوات انطلاقه من هناك على الجهه اليسرى، محاوله للنادي الافريقي لاعب ضد لاعب. الكره من فراس شوات مع ياسين مرياح تتحول الى ضربه ركنيه. اليوم تاريخي، هذا الدربي استثنائي في قصص الدربيات، هو نهائي البطوله 2026 لاثبات التمرس وعلو الكعب. دربي للتاريخ يا جماعه. طويله الكره من ركنيه ملعوبه سهله للحارس. أمان الله سيكون الأقرب للانتصار في مباراة تتسم بالكثير من الحيطة والحذر في بداياتها. في الخمس دقائق الأولى ملعوبة إلى أمان الله مميش، لاعب من الترجي الذي تونسي واقع على أرضية الميدان. محمد أمين توغاي في حواره مع فراس شوات. 14 2020 و2022 بدأ التحكيم 2004 2017 انطلق في قيادة مباريات الدوري الممتاز بالدوري النمساوي. 2020 دخل إلى القائمة الدولية لأول مرة، و2022 كان أدار نهائي كأس أوروبا للناشئين للترجي الرياضي التونسي. من الجهة اليمنى الانطلاق من شهاب الجبال، شهاب متابع من حمزة الخضراوي، كرة سهلة إلى عبد المهيب الشامخ. أوكبيلو يتقدم النيجيري، يربح أمتار، لمسة من هناك من الجهة اليمنى محمد بن علي. الكرة العرضية لكراس، المحاولة للترجي الرياضي التونسي ووضعية تسلل المرة. كرة للترجي الانطلاق بهجمة مرتدة خطيرة، والكرة والتدخل من توفيق الشريفي. قراءة لمدافع النادي الافريقي توفيق الشريفي في الانطلاق على الجهة اليسرى، أيمن الحرزي على اليمين. كرة ملعوبة، محاولة للعرضية من أسامة السيلي وفي الركنية. ثاني ركنيات النادي الافريقي. الأولمبي المنزه استاد رادس، مصطفى بن جنات المنستير. الركنية للحارس أمان الله مميش. أوكبيلو يقترب من منطقة الجزاء، كرة للترجي خطيرة جدا. الاستلام، المحاولة، الفرصة الأولى، التهديد الأول، الدفاع للنادي الإفريقي. الكرة مستمرة، هجمة واعدة للترجي. أوكبيلو لمسة قصيرة، محاولة، استلام، سلم واستلم. شهاب الجبالي، الكرة الخطيرة الرأسية، وعبد المهيب الشامخ. الترجي ينتفع علي في ثاني دربي، والأول مع الترجي النادي التونسي بعد الدربي الأول مع النادي الإفريقي في 31 يناير 2021. محمد أمين بن حميدة، الكرة العرضية، استلام بالصدر من شهاب الجبالي، خطيرة للترجي الرياضي التونسي. الكرة والابعاد من حمزة بن عبده لا زالت مستمرة. تسديدة أي كلام، ملعوبة للترجي الرياضي التونسي. جبالي من هناك، حمزة رفيعة، كرة في منطقة الجزاء، يتدخل دفاع النادي الافريقي عن طريق توفيق الشريف. مستمرة للترجي، الضغط متواصل، الحصار، الكرة، الابعاد. مرياح
في غياب حمزة الجلاسي بسبب البطاقة الحمراء في مباراة شبيبة العمران. كسيل أبو عالية خطيرة للترجي، الكرة مستمرة. حكم المباراة يتابع ينظر في درب العاصمة تونس. بالمناسبة هو ثاني حكم نمساوي يدير درب العاصمة، والأول بالدوري بعد 50 عام من قيادة ابن بلده اللقاء الأول 1-1، المباراة الثانية 0-0. التتويج بالكأس عاد للنادي الإفريقي بعدد الركنيات 3-1. مخالفة ضد المهاجم الإيفواري للترجي فلوريان دانو لمصلحة النادي الإفريقي. الدقيقة 24 لا زالت بالأصفار، طويلة ملعوبة في منطقة الجزاء، خطيرة جدا للنادي الإفريقي. التسديدة والكرة بعيدة وعالية من حمزة الخضراء. محاولة حمزة الخضراوي وتسديده بعيدة وعالية. لاعبي الفريقين تعود الكرة من فراس شواد، أسامة الشريم، ياسين مرياح كرة خاطئة إلى فراس شواد وسعود في تايمينج ممتاز. الحارس سمان الله مميش أمام فراس شواد، لعب النقلة لمدافعي الترجي التونسي في هذا الشوط الأول. كسيلة يسدد، كسيلة أبو عالية يحاول الترجي، أفضل الترجي، أخطر الترجي في 27 دقيقة منذ بداية أحداث هذا اللقاء. الفريق ينجح في التمرير إلى محمد بن علي، كرة في منطقة الجزاء، دفاع النادي الإفريقي، كرة مستمرة خطيرة جدا للترجي الرياضي التونسي. ماذا يقول الحكم النمساوي تشاتشوريكا؟ هل هناك هذه اللقطة، هذه الكرة، هل كان هناك ترويض باليد من الشياب الجبالي في هذه اللقطة؟ هذا قرار الحكم تشاتشوريكا. بوعالية متابع من أسامة النسيلي، بوعالية رفيعة، كسيلة يتقدم لمسة ممتازة، يا سلام خطيرة جدا. عبد المهيب الشامخ متسلل، كان حاجة عليه، استلام ممتاز ودوران بالكرة، الهجمة مستمرة، التمريرة إلى كسيلة أبو عالية، كسيلة خطيرة، كان ضاعت الفرصة، ضاعت الكرة والفرصة يا الله على هجوم الترجي الرياضي التونسي. إعصار، هيجان هجوم الترجي الرياضي التونسي في لحظات، استلام ممتاز، أرادها في البعيدة في المستحيلة على عبد المهيب الشامخ. كسيلة أبو عالية يسدد والكرة بعيدة، مقطوعة من أسامة الشريمي، شواد انطلاق، النادي الافريقي يتقدم الان، محاولة من ايمن الحرسي، تسديدة امان الله مميش، يتألق مميش امام تصويبة ايمن الحرسي. اول تهديد للنادي الافريقي، اول كرة يراوغ اوكبيلو، ينجح في التمرير الى محمد امين بن حميدة، فلوريان دانو والحارس عبد المهيب الشامخ. دانو يحاول استلام بالظهر ثم دوران وتسديد، وفي المكان المناسب حارس النادي الافريقي عبد المهيب الشامخ. بعد تسديدة الحرزي مميش في الحضور، يظهر هذه المرة حارس النادي الافريقي عبد المهيب الشامخ. هذه كرة الحرزي، مميش يصدها، تضيع امام مهاجمي النادي الافريقي. أبرزت ولا أجزم، والله أعلم أن يأتي يوم ويتم تحتيم هذا الرقم من مدرب آخر. صعب والله صعب، 22 دربي لمدرب. كرة من غيث الزعلوني إلى سيدو خان، الهجومية للترجي الرياضي التونسي، كرة من حمزة رفيعة إلى محمد بن علي، العرضية دانو الرأسية، والكرة بعيدة وعالية، منطقة الجزاء عالية يا الله. كرة الترجي الرياضي التونسي، معز الحاج علي يظهر من جديد بعد الرأسية، يسدد بعيدة وعالية. الترجي الرياضي التونسي مع جماهيره الكبيرة والغفيرة عنوان الوفاء. الترجي بالمناسبة مع النجم الرياضي بالمتلوي استثناء هذا الموسم ببطولة الدوري بعدم الهزيمة. حركية كبيرة في منطقة الجزاء، كرة من فراس شواد مستمرة للنادي الافريقي، فراس
فراس استلام، فراس مرور، فراس مراوغه، فراس تحضير خطيره جدا. كرة الهدف الاول ضاعت بغرابه ضاعت عن فراس شوات في الركنيه لمصلحه النادي الافريقي. اول كرة ملعوبه، اول كرة مختومه، اول كرة بصناعه ذكيه من عناصر النادي الافريقي. شوات خضراوي والتدخل يا سلام، الخاطئ في قراره في التمرير، عادت بلمسه لا زالت مستمره. كان في هجمه 3-2 سعلوني خطيره جدا، مميش كره فله الركنيه. النادي الافريقي قليل الوصول الى مرمى مميش، لكن عندما يصل يشكل خطر كبير على دفاع الترجي الرياضي.